السلام عليكم أصدقائي. اليوم بدنا نحكي عن الأشياء اللي أنتم ما بتحسوا فيها، ولا في بعض الناس عندها يعني ذوق بهي الأشياء. طبعا القائد عليه أول شي يدعم الخريطة، وشوف كم حساب بفوت ليدعم الخريطة. تمام تمام. هاي بلشنا بدعم الخريطة الجديدة، الكل نايم ومرتاح والأمور تمام التمام. لا هوني هلا بدي زيلها، هي غلط، لازم حتى هذا ما يمشي الحال، لازم ندعم 9، معناته نروح حساب تاني. okay، تبديل الحساب ساعة الصفر. إيه، في ناس عن جد يعني بتتعب، بتعلمهن، بتوجههن، لك بتحب تخليهن الأفضل، بتحب تساويهن أحسن منك، بس هن بيفتخروا بالغباء وبيفتخروا ب خلص هن تعودوا يضلوا هيك. يعني مستحيل، يعني مستحيل انك تطورهن. يعني انت عم تساوي شي مو كويس. لما بدك شخص يكون احسن منك، لما بدك شخص يتطور، لما بدك شخص تساويه يعني شغلة ما بتحس، ما بده ما بده ما بده، هو هيك بده يضله هيك، يعني غباء شي لا يوصف. هذا الحكي ما بيصير. القائد عيني لما يقلك انه ساوي هيك اعمل هيك مشان يتطورك، مشان يحدثك، مشان يساويك بني ادم، مو مشان يضعفك. لا تناقشه ولا تجادله. يعني بيستغرب، يعني اقسم بذات الله بيستغرب. انا ما فارقه معي، انا اذا ببقى بال clan وبحساباتي مستعد فوز اكبر حرب، وبريح راسي وبرتاح وحساباتي موجودين. ماني بعازة حدا، ماني بعازة حدا. انا بالحرب الاولى، هي الحرب الاولى بديتكن عن حساباتي اللي هن ملهم اسد الليل و I love you، 3 حسابات. بالحرب هي اللي هلا نحن خايضينها، هي معلومات الحرب، معلومات فريقي. اول واحد اللي اسمه قاهر الحروب، اسم هذا انتو بتجيبوا هي الاسماء من وين؟ ما قاهر الحروب بده يكون بس على اللي يقهر حاله قبل الحرب، يقهر حاله بس، جايب نجمة وحدة بس. تمام. من وين يا الانسان يكون اسم على مسمى، يا اما لا يسمي بالمرة. تمام. واللي اسمه ابو الحسن لعنها وجاب 95%. غير جرعاتك، بدل جرعاتك، جرعاتك غلط، ما برد. المهم طردناهم. تمام تمام. هلا نيجي لدعم الخريطة. دعم الخريطة، okay. هلا راح نكمل دعم الخريطة. من عند هون هذا مدعوم، هذا ما هو مدعوم، هلا ندعمه، هذا ندعمه أقوى. هيك دعمنا هاد. نشوف شو باقي عنا. هلا بدنا نكمل، حتى ما مطورين قلعة القبيلة. يعني هذا town 12، town 12 قلعة القبيلة تبعيته ما مطورة. عبد العزيز كمان قلعة القبيلة ما مطورة. يعني ما والله العظيم شي بكره. شي بكره. بنرجع تبديل الحساب. أول شي نشوف مين هذا الكتب. خلص بلا. ايه هلا نبلش ندعم هون. السلام عليكم. خود يلا يلا خود، اجوا مع خصمه. وعليكم السلام. اجوا على نفس. نبلش هون دعم الخريطة. لا مو هون. والله شي بكره اللعبة، يعني عن جد شي بكره اللعبة. أنا بالأخير إذا ضلوا هيك يعني بطالع هالكمبوت. ليش هيك ماذا لسه ما ايوه لسه. okay خلينا نجهز دعم منطاد. يلا السلام عليكم.